السلام عليكم. اليوم غادي نكملو لي فيديو ديال باوربوينت فيديو رقم جوج في شابيتر 1 اللي غادي نشوفو فيه تروازيام بارتي اللي هي بيرسوناليزي لي زوبسيون دافيشاج دون بريزونطاسيون و كاتريام بارتي اللي هي كونفيغوري لي بريزونطاسيون ا امبريمي او ا انغوجيستري. سي بيان. الوغ تروا اول بوين عندنا فيه هي شونجي لي زوبسيون دو ميز اون باج. comment on peut changer les options de mise en page. Alors نمشيو لهاد البريزونطاسيون هادي باش انني نشونجي لي زوبسيون ديال الديابوزيتيف. عندي اما انني كنمشي للكرياسيون كنلقى فيها طاي دو ديابوزيتيف، ابري تنمشي لا طاي دو ديابوزيتيف بيرسوناليزي. هنا تنقدر انني بيرسوناليزي لا طاي ديال الديابوزيتيف ديالي، يعني الحجم ديال العرض قداش انا بغيت يكون. بار ديفو عندي هنا دي ديمونسيون اللي هما بري ديفيني بار مايكروسوفت، مثلا A3 ولا نقول لي بي5 ولا بانير ولا يعني نختار لا ريزوليسيون اللي انا بغيت اي لا طاي ديال الديابوزيتيف اللي انا بغيت، اولا نقدر انني نبيرسوناليزيها بشكل يدوي، يعني نكتب القيم اللي انا بغيت، شحال بغيت يكون عندها في الطول والعرض ديالها طبيعه الحال بالوحده اللي هي السنتيمتر، ونبيرسوناليزي لا طاي ديال الديابوزيتيف اللي انا عندي. هنا عندي لا نيميروطاسيون ديال لي ديابوزيتيف، نقدر نحدد منين بغيت نبدا لا نيميروطاسيون. اخر قيمه اللي يمكن لي نكتب هي 9999. لي زوريونطاسيون دو ديابوزيتيف، كيفاش بغيت انا الديابوزيتيف ديالتي تكون، واش بورتري يعني تكون على شكل اللي هو طويل، اولا بغيتها تكون بيزاج. هاديها ديابوزيتيف اللي انا غادي ندير ليها بريزونطي، واضح اللي انا غادي ندير ليها ديابوراما وغادي نبريزونطيها في ايكرون اولا في فيديو بروجيكتور. هنايا كومونتير دوك اي بلان. هنايا لوريونطاسيون ديال ديابوزيتيف او مومون دامبريسيون، يعني فاش نبغي نطبعها كيفاش بغيت الديابوزيتيف تكون بارابور لي كومونتير ديالها، واش بغيت الديابوزيتيف تطبع ليا طويله بحال هكا اولا انني بغيتها تطبع بشكل اللي هو بيزاج. صافي شوف انا نختار لي بارامتر اللي انا بغيت اون فات نقول اوكي، ولي بارامتر ديريكتومون كيطبقوا. النقطة الثانية هو شونجي لو مود دافيشاج دو لا بريزونطاسيون. بريزونطاسيون عندنا فيها بزاف ديال لي مود دافيشاج. الو الا مشيت لونغلي افيشاج غادي نلقى عندي هنايا مود نورمال، وهو هذا اللي حنا كنشوفو فيه دابا، تتكون عندي ديابوزيتيف اون كور هي هاديها، وعندي هنايا هاد الفولي هذا اللي هنايا تيكونوا فيه كاع لي ديابوزيتيف اللي انا عندي. مود بلون تيكون عندي هنايا على اليسار فولي فيه الكونتوني ديال كاع لي ديابوزيتيف ديالي، باش او مومون انا خدام في الديابوزيتيف ديالي وبغيت نعرف واحد ديابوزيتيف فتها ولا قديمه اشنو مكتوب فيها واشنو كاين، كنقدر نشوفها انا من هنا بشكل مباشر. يعني هذا كيتسمى مود بلون. عندي كذلك مود دافيشاج اللي هو تريوز دو ديابوزيتيف، اللي كليكيت عليه تلاحظ بان تعطيني كاع لي ديابوزيتيف ديالي قدامي، والديابو اللي انا بغيت نخدم عليها كندير عليها دوبل كليك صافي وتتبان عندي. مود دافيشاج باج دو كومونتير كيعطيني لا فيرسيون امبريمابل ديال الديابوزيتيف ديالي اللي كتهز لي زونتيت اي لي بيي دو باج، وعندي الديابوزيتيف، وعندي هنا تيجيو لي كومونتير اللي انا كنكتب بوغ شاك ديابوزيتيف. اخر مود عندنا ديال لافيشاج هو مود ليكتور. الا بغيت انايا انني نقرا تنخدمو تنبدا نتنقل في الديابوزيتيف بالشكل اللي انا بغيت، يكفيني ندير كليك الوسط وتنبدا نتنقل. اخر حاجه هو هاد لي مود اللي كنا شفنا حنا كاملين الفوق، ها هما كاينين عندي لتحت. الو مود ليكتور، مود تريوز، عندنا مود نورمال، يعني يما يمكن لي نغيرهم من هنا من لاباغ ديتا، او اللي يمكن لي نغيرهم بالونغلي اللي هو افيشاج. هذا كل ما يتعلق بالنسبه لشونجي لو مود دافيشاج دو بريزونطاسيون. شونجي لي بروبريتي دو لا بريزونطاسيون. بريزونطاسيون ديالتي تتكون تتحمل معلومات كما تنقولوا حقوق الطبع والنشر، يعني معلومات ديالي انا اللي مصايب هاد البريزونطاسيون خاصها تحملها هاد البريزونطاسيون، باش انني لا عطيتها لشي واحد اخر كيدخل بروبريتي ديالها كيلقى المعلومات ديالي انا مول هاد البريزونطاسيون. ففين تلقاهم؟ كنمشي لموني فيشي، كنجي لهنا بروبريتي، وكنلقى عندي كاع المعلومات ها هما. لا طاي ديال ديابوزيتيف، شحال من ديابوزيتيف لا طاي ديال بريزونطاسيون بليطو، شحال من ديابوزيتيف انا عندي فيها، لو تيتر ديالها كذا. تلاحظ بان كلشي باقي خاوي
حتى من لوتور باقي خاوي، باقي ما كاينش السميه ديال الكاتب اولا. فانا لا بغيت نبريزونتي هادشي هذا كنجي لبروبريتي، كنقول لي بروبريتي افونسي، كتفتح عندي هاد البورد دو ديالوغ. هنايا عندي 5 ديال لي زونغلي. لونغلي الاول جينيرال، عاطيني واحد الريزومي كامل على البريزونطاسيون ديالي. لو تيب ديالها بريزونطاسيون مايكروسوفت باوربوينت. لومبلاسمون فين مسجله في البيسي عندي انايا لوكالمون. لا تاي ديالتها شحال، امتى تكريات، اخر مره تم عليها الموديفيكاسيون امتى، اخر مره كان عندها لاكسي امتى، يعني ريزومي عليها كامل. هنايا ريزومي هذه هي البارتي اللي كتهمنا حنايا. الوغ انا هنا كنعمر المعلومات اللي كيخصوني. الوغ هنايا نقدروا نكتبوا مثلا التيتر، نكتبوا فورماسيون مثلا، فورماسيون باوربوينت 2013. سوجي مثلا نقولوا شابيتر 1. لوتور شكون هو السيد اللي كاتبها، نقول مثلا كريم بوسيف. ريسبونسابل شكون هو المسؤول عليا او الديريكتور ديالي او المسؤول عليا في هاد لا سوسيتي، نقدروا نقولوا مثلا نيت بروف كريم بوسيف. لا سوسيتي اللي انا خدام فيها نقولوا مثلا موس بني ملال مثلا. كاتيجوري، لاش من كاتيجوري اللي كتنتمي، نقولوا فورماسيون ام اس اوفيس مثلا 2013. لي موكلي كلمات الدلاليه كيدلوا على هاد الدوكيمون هذا ولا على هاد البريزونطاسيون. نقدر نقول موس، نقول باور بوينت، نقول اوفيس. كومونتير هو واحد التعليق على هاد البريزونطاسيون. تنكتب واحد الفقره صغيره اللي تتشرح ليا شنو هو المحتوى ديال هاد البريزونطاسيون هادي. الو نقدر نكتب سيتي formation pour bien apprendre le Microsoft PowerPoint 2013 مثلا. ريبرتوار ويب هو لو سيت ويب، الا كان عندي سيت ويب في لا سوسيتي. الوغ نعطيو مثال حنايا موس بني ميلاد .com مثلا. ابخي تلقى لي ستاتيستيك اللي متعلقه بهاد بريزونطاسيون هاديها، نفس الشيء اللي كنا لقينا في جينيرال. كونتوني ديالها، البيرسوناليزاسيون ديالها، يعني سون دي ريزومي. الوغ لاحظوا معايا هنا قبل ما ندير اوكي، لاحظوا معايا هنا كلشي هنايا خاوي. الوغ فاش غادي ندير اوكي شوفوا كي غادي تبدل هنايا، نقول اوكي. الوغ ولات تتحمل المعلومات اللي متعلقه بهاد الدوكيمون، وبذلك قدرت انا نحمي هاد لو دوكيمون ديالي بحقوق طبع. changer le propriétaire, alors changer l'affichage en couleur nuance et gris. Alors كاين عندنا واحد المود دافيشاج اللي هو تيتسمى نيونس اي غري اون غري، وعندنا نوار اي بلون. فين تلقاه؟ الوغ تمشي لافيشاج، كنمشي كولور نيونس دو غري، وكنلقاه دي نيونس دو غري. لاحظوا معايا بان البريزونطاسيون هي اون كولور، ولكن الا درت لها نيونس دو غري كيولي كلشي فيها بيض وكحل وغري. كاين عندي فيرسيون امبريمابل، مثلا بغيت نطبع فواحد لامبريمونط اللي هي نوار بلون، اولا نقدر نقول ليه مثلا افيشاج نوار اي بلون، صافي ما تعطينيش الكري، يا كحل يا بيض. تنشوف بانه تيغير ليا كذلك من لا بريزونطاسيون ديالي. بغيت نرجع للمود ديالنا الاساسي اللي هو مود كولور، هاي روتور اون مود كولور، اولا كاين عندي في افيشاج كولور، وكترجع بريزونطاسيون ديالي اون مود كولور. قالك امبريمي ان سيليكسيون دو لا بريزونطاسيون. كما تشوفوا انا عندي هنايا 8 ديال لي ديابوزيتيف. فرضا انا بغيت نطبع مثلا الديابوزيتيف الاولى، وبغيت نطبع الثانيه، وبغيت نطبع هاد الرابعه، بغيت ندير ليها امبريمي نيميرو 4. الوغ باش انني نسيليكسيونيهم انا تندير بوطون كونترول
كنبقى مكليكي عليها، تنسيليكسيوني الاولى وانا مكليكي عليها والثانيه والرابعه مثلا. صافي تنلاحظ تنهز صبعي دابا تنلاحظ بانهم بثلاثه راهما سيليكسيوني. موني فيشي كنمشي لامبريمي. فاش نجي نشوف هنايا تعطيني فواحد لابيرسي لي ديابوزيتيف ديالي اللي انا بغيت نطبع. تنجي نشوف هنايا تلقى بان عندي 8 ديال لي ديابوزيتيف، يعني عندي العرض ديالي كامل، ولكن انا بغيت غير دوك 3 ديال لي ديابوزيتيف اللي انا بغيت نطبع. الوغ كنمشي لهنايا بارامتر تلقى قال لي امبريمي تو لي ديابوزيتيف. لا ماشي هي هادي اللي بغيت، انما بغيت امبريمي لا سيليكسيون، يعني امبريمي لي داكشي اللي انا مسيليكسيوني. لاحظوا معايا انا عندي هنا 8، غنقول لي امبريمي لا سيليكسيون شحال ولا 3، يعني غادي يطبع لي فقط 3 ديال لي ديابوزيتيف اللي انا دير ليهم سيليكسيوني. ابخي تنجي نختار اش من امبريمونط انا بغيت نطبع، يعني الا كنت مانستالي بزاف ديال لي زامبريمونط اولا كنختار الامبريمونط ديالي اللي انا بغيت نطبع فيها، وكنقول ليه هنا امبريمي، وديريكتومون كيبدا يطبع ليا فقط هاد لي 3 ديابوزيتيف اللي هما سيليكسيوني. ندوزو دروك للكاتريام بارتي، configurer les présentations à imprimer ou à enregistrer. Alors اول حاجه عندي imprimer plusieurs diapositives sur une seule page. كيفاش نقدر انني نطبع بزاف ديال لي ديابوزيتيف؟ كما تنشوف انا عندي بزاف، انا عندي 8، كيفاش نقدر نطبعهم كاملين في باج وحده؟ الوغ كنمشي لمنيو فيشي امبريمي وكنجي لهنا اسومبلي بلوتو هنا ديابوزيتيف اون مود باج. ديزولي فاش نجي لديابوزيتيف اون مود باج تلقى هنايا مود باج عطيني ديابوزيتيف اون مود باج اونتيير، يعني غيطبع ليا ديابوزيتيف في كل باج. اولا نقدر نجي نقول ليه مثلا 2 ديابوزيتيف بار باج. هنايا باقي هنا عندي لا سيليكسيون، غنقول ليه تو لي ديابوزيتيف، كنشوف بانه هو عطاني 2 ديال لي ديابوزيتيف في باج وحده. اولا نجي نقول ليه 4 ديابوزيتيف بار باج، اولا نجي نقول ليه 6، اولا نطبعهم كاملين في باج وحده. انا عندي 8 ديال لي ديابوزيتيف هما كاملين غادي تطبعوا عندي في اون سول باج. صافي ابخي تنقول لي امبريمي صافي وتيطبع ليا ورقه وحده فيها كاع لي ديابوزيتيف ديالي. قال لك امبريمي لي كومونتير دو بريزونطاتور. الوغ بغيت انا نطبع ديابوزيتيف ولكن معاها لي كومونتير ديالها. لي كومونتير هي واحد البارتي، مثلا انا تنخدم انا وواحد لامي ديالي في هاد الدوكيمون هذا، وبغيت نخلي ليه هنا كومونتير، نقول ليه كوم كوا اجوتي ليا مثلا هنايا لي زيماج، راني انا ما زدتش التصاور. قبل ما نصيفط ليه البريزونطاسيون تنخلي ليه واحد الكومونتير. الوغ كنجي لانسيرسيون كومونتير وكنجي تلقى بلاصه الكومونتير، نقول ليه مثلا ميرسي داجوتي لي زيماج اونطري. صافي ها هو الكومونتير ديالي تزاد، ها واحد السامبول تيدل ليا على الكومونتير ديالي راه كاين. دابا انا بغيت نطبع هاد الديابوزيتيف ونطبع معاها حتى داك الكومونتير. الوغ غنمشي لفيشي امبريمي، لكن هنا في مود دامبريسيون ما كنختارش هادو، انما غادي نختار باج دو كومونتير، يعني طبع لي لي ديابوزيتيف معاهم لي كومونتير. الوغ غادي نمشي لديابوزيتيف نيميرو 6 اللي هنا كتبنا فيها الكومونتير اللي هي هاديها. شوفوا الديابو اللي موراها غادي نلقى فيها، او الباج اللي موراها غادي نلقى فيها الكومونتير ديالي. ندير زوم كابي، يعني كريم بوسيف خلى لي كومونتير اللي هو ميرسي داجوتي لي زيماج كريم بوسيف نهار 24/3/2020. يعني بذلك قدرت انني نطبع حتى لي كومونتير مع هاد الديابوزيتيف. فاش تنسالي بريزونطاسيون ديالي كامله وبغيت نمسح هاد لي كومونتير يسوفي انني ندير عليه كليك دروا هنايا، ها هو سوبريمي باش طلع، نقول لك كليك دروا ونقول لي سوبريمي لو كومونتير. بذلك الكومونتير راه مشى مبقاش مسجل عندي. امبريمي لي كومونتير، امبريمي لي بريزونطاتور نيونس غري. انا عندي هاد بريزونطاسيون هي كولور ولكن بغيت نطبعها نوار اي بلون ولا نيونس غري كما شفنا واحد شويه هذا في مود دافيشاج. غنقول لي امبريمي، ولكن انا هنايا لتحت في كولور غنقول ليه نيونس دو غري.
بذلك البريزونطاسيون ردها كامله بالكري، اولا نقول ليه نوار اي بلون. الوغ نقول ليه امبريمي وغادي يطبع لي فقط نوار اي بلون اولا نيونس اولا مود كولور كيف ما كانت في الاول. créer un package de présentation pour un CD-ROM. الوغ انا صايبت واحد العرض ديالي وبغيت نبارطاجيه سو فورم سي دي روم، يعني بغيت نعطيه للناس يديوه معاهم على شكل سي دي روم، بحيث انهم غير يوصلوا ويركبوا داك السي دي روم في بيسي ديالهم ديريكتومون يخدم ليهم العرض، يعني محتاجو لا كليكي لا والو، غير تقرا سي دي روم ديريكتومون يخدم العرض. الوغ هادي كتسمى باكاج دو بريزونطاسيون. باش انني نديرها كنمشي للفيشي وكنقول ليه بارطاجي ولا اكسبورتي بليتو، وتنقول ليه باكاج دو بريزونطاسيون بوغ ان سي دي روم. باكاج بوغ سي دي روم كتفتح عندي هاديها كيقول لي اشنو بغيتي تسمي هاد السي دي روم ديالك. الوغ نقول ليه مثلا موس 2013 مثلا. ها هو العرض ديالي، تلاحظوا معايا بان هادي السميه ديال البريزونطاسيون ديالي بلان دو لا فورماسيون. كانوا عندي عروض اخرين بغيت نزيدهم ونقول ليه اجوتيهم، نمشي نقلب عليهم فين كاينين في البيسي وناجوتيهم بشكل عادي. عاود زيد بغيت نمسح شي واحد نكليكي عليه ونقول ليه سيبريم. يمكن لي كذلك نجي لهنا اوبسيون وندير واحد مود باس لهاد البريزونطاسيون، بحكم انه الا دا شي واحد لا بريزونطاسيون ديالي فما يمكنليش انه يقدم العرض الا ما كنتش انا او الا ما عطيتوش انا لو مود دو باس. ونكتب مود باس وتنبروتيجي البريزونطاسيون ديالي. كوبي دون ان دوسي. الوغ هنا كوبي دون ان دوسي نقدر نكوبي هاد ليماج هادي ديال سي دي روم كامله نكوبيها في واحد الدوسي ونخليها حتى من بعد عاد نكرافيها، اولا الا كان عندي موجود ديجا سي دي روم اللي هو خاوي كنركب سي دي روم في البيسي وكنقول ليه كوبي سيغ لو سي دي روم وديريكتومون كيغرافي ليا لا بريزونطاسيون، وكتكون باكيج اللي هي موجوده في سي دي روم وتتمشي كتخدم في اي نظام تشغيل كيف ما بغى يكون، يا ويندوز لينكس ماك، عنده اوفيس قديم اوفيس جديد فين ما كان، المهم غير ركب وغتخدم بريزونطاسيون. مانتونيغ لا كومباتيبيليتي دي بريزونطاسيون. الوغ حنا تنخدمو في لوفيس 2013. فرضا بان هاد البريزونطاسيون صايبتها وبغيت نعطيها لواحد السيد يخدمها عنده، ولكن هو عنده اوفيس 2003 فهي ما غاديش تخدم معاه بحكم ان ليكستونسيون ديال لوفيس 2013 هي بي بي تي اكس، وهو لوفيس ديالو ليكستونسيون ديالتو غتكون بي بي تي. دابا لوفيس 2013 كيقرا البي بي تي وكيقرا البي بي تي اكس، لكن لوفيس 2003 كيقرا فقط البي بي تي. الو انا باش ندير هاد لا كومباتيبيليتي تنمشي تندير لي فيشي اونغوجيستري سو باركورير ونسجل مثلا في البيرو بلان دو فورماسيون كذا. لاحظوا معايا اكستونسيون اللي كاينه عنده هي بي بي تي اكس، يعني هذه خاصه غير بال 2007 فما فوق، ديك الاكس تعني لي نوفيل فيرسيون. انا بغيت بي بي تي تنجي لهنا لو تيب وتمشي وكنقلب على بي بي تي، ها هي يعني باوربوينت من 1997 حتى 2003. بذلك كنقول اونغوجيستري ونبارطاجي مع البريزونطاسيون وغادي تخدم لي البريزونطاسيون ديريكتوم. enregistrer en présentation comme une page web. اشنو هي كوم اون باج ويب او لا بريزونطاسيون اللي هي اونلاين؟ الوغ انايا صايبت هاد العرض وبغيت نعرضو مع صحابي مثلا اولا مع الموظفين اللي خدامين معايا اولا المدراء ديالي، وكل واحد فيهم كاين في شركه، كل واحد كاين في بيرو، كل واحد في مدينه، وبغيت ندير معاهم بريزونطاسيون اللي هي اونلاين يشوفوها. فانا كنمشي كندير فيشي وكنقول ليه بارطاجي وكنلقى بريزونطي اونلاين، كنجي هنا كنقول ليه بريزونطي اونلاين. فاش غنقول ليه بريزونطي اونلاين غير بديت تشارجا واحد شويه. هنا ضروري خاصك تكون ديجا مكونيكتي في الباوربوينت عن طريق الايميل ديالك ديال مايكروسوفت، وتقول لي بريزونطي اونلاين. غتسنى واحد شويه تيليشارجا يعطينا هذا اللين هذا، يا اما ندير لي كوبي من هنا اولا ندير لي كوبي من هنا ونصيفطو لصحابي، يا اما في واتساب ولا في ايميل ولا المهم نصيفطو ليهم الناس اللي بغيتهم اني يشوفوا هذا العرض هذاها، وهما غادي يجيو وغادي يوصلهم داك اللين، غادي يدخلوا مثلا جوجل كروم، غادي يجيو لهنا غادي يديروا ليه كولي اونطري فوالا مايكروسوفت باوربوينت، غيبداو هنا ويبغيو يشوفوا العرض ديالي.
انا بحكم باقي ما بديتش، باقي ما لونسيتش العرض، اش تيقول لي هنا لا بريزونطاسيون فا كومونس ميرسي داتوندي. الوغ غادي نجي انا لهنايا، فاش انا غادي نقول لك كومونسي لا بريزونطاسيون، وهما غتلقاهم ديريكتومون بدا تيبان ليهم العرض ديالي هنايا، وبداو تيشوفوا وتيسمعوني وخدامين تيتفاعلوا معايا في العرض ديالي انا. وبذلك كانت هذه اخر بارتي عندنا في الفيديو ديال اليوم. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون اخر فيديو في الشابيتر نيميرو